Hello، السلام عليكم ورحمة الله، معكم سامر وحود بن سوريا. قبل ما نبدأ بهذا المقطع خلينا نصلي على الحبيب محمد عليه الصلاة والسلام. اذكروا الله يا جماعة الخير. هذا ال game رح تشوفوه كرار العراقي. بصراحة كثير صار علي الطلب، يعني حتى الناس صارت تقول لي ابن سوريا معلش لو game واحد الله يوفقك نزل لنا game كرار العراقي. فخلص هذا ال game رح تشوفوه هو سلسلة كرار العراقي. بدي اضحك، الله يوفقكم. وفي ناس عم تقول لي ابن سوريا ليش حذفت الفيديو اللي قبل الاخير؟ بصراحة لانه انا عرضت الايميل تبع الشركه، وهذا الشيء للاسف صار مشكلة كبيرة كرماله. الناس راحت صارت تحكي مع الشركة ويغلطوا على الشركه، وفي ناس تقول لها انه يعني بتعرفوا اولاد الحلال كتار ما شاء الله، فراحوا على الايميل وصاروا يحكوا، فالشركه تفاجئت انه هذا الايميل كيف انتشر. وفي ناس صارت تقول انه شخص عربي وكذا وكذا، فراحوا شافوا الفيديو فطلبوا مني انه وقف الفيديو شيله لانه الفيديو عمل بلبلة كبيرة. وموضوع الشركة يعني ان شاء الله خير، ما رح لكم غير ان شاء الله خير، لانه هي النقطة كثير اثرت ترى، صدقوني. هي النقطة اللي انا عرضت فيها الايميل والناس راحت حكت الشركة على الايميل كانت نقطة جدا فظيعة، ولكن ان شاء الله خير. ما يعني ما بيصير الا اللي كاتبه رب العالمين، فان شاء الله الاخبار اللي جاي رح تكون احسن، انا هيك متوقع. فحاليا بترككم على الفيديو، لا تنسوا دعم المقطع بال like، ولا تنسوا تكتبوا لنا تعليق، ولا تنسوا تشتركوا وتفعلوا زر الجرس لحتى يوصلكم كل جديد. كان معكم اخوكم سامر وحود ابن سوريا، مشاهدة ممتعة. ها. ها. ليش؟ مو ليش؟ انا ما جاي يمك. الله. اكو عرب بالطيارة، اكو عرب بالطيارة، اكو عرب بالطيارة، ابن سوريا بالطيارة. مرتبط. شو ارتباط ما ارتباط؟ طلعت انا فورا، انا ما فيني هيك شغلات، الله يوفقك. بكير انا هلا. الله بالخير. يلا حيو. ذهب ولم يعد. السلام عليكم. السلام حبيبي. اقول لك نودي لو نيدو مال اطفال هذاك. نوبي نوبي. ها okay. اقول لك شو ماكو B بالموضوع. وهذا الثالث B. D. وزوزو شو كله تدليع. ايه. إيه، انت غير ما شايف الدلع مال الطيف. يلا دي روح ودوس لعد. طيفيون. يلا ننزل. بس على كيفكم علي لان انا جديد وما اتحمل. والله تجلات. اقول لك تتحمل لو ما تتحمل تدوس ready فضل. الله حيو. يلا يلا. يلا اقوى عرب بالطيارة. المرة تنزل نزلنا انت كرار. بوشنكي يلا. وسكول والزلمة ينزل حاويات ومطعم. مطعم. راسي. مطعم شنو؟ تعالي انزلي والله. كوبري عوض حسن يا وانا اوريك. تعال يلا حاويات. تعالي تعال كوبري عوض انزل. حسن. غضب الليل ينادي أين تؤدي تعال. تتحمل لا ما تتحمل. عبود وين تنزل عبود؟ اظني تحمل. اسمك ايه؟ اسمك ايه عشان اموتك؟ اسمع غضب الليل. غضب الليل. طيب تعالى بالليل. غضب الليل. لا غضب الليل. انا بقى غضب النهار بقى، تعالى بالليل وانا اوريك. شو اسمه؟ غضب الليل. غضب. غضب الليل. غضب الليل. هذا account مال فيسبوك. اقول لك تعرف تقط اخوك حتى لا يطيح؟ كض اخوك كض اخوك لا يطيح. اي من رخصتك. لان ناحويات ويوقع وهاي السوالف، يوقع من ظهر ال container. أيوة. يا الله. صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد. يلا قط اخوك. مشكور. ابن البطة السوداء دبيتني بالقاع. حسب لون البطة. حسب لون البطة. يما بدي فور. عادي اخده لل scope. اقول لك شو عنا هذا زيزو ما يحكي. اخاف تطلع هاته ما اقدر العب والله. تعال تعال كرار هذا درع level 3. يا الله I got supplies. علس له واحد كرار. راح يعلس له واحد تاني كرار. يلا كرار يلا عاشت ايدك. ايه ايه هاي كرار عاشت ايدك. طج. لا مو شوية جديد اني. ايدك حبي. اخاف تطلعون من بغداد، من البصرة، من اربيل، من الموصل. من دا لا لا فلوجة. هلا والله هلا والله هلا والله بربع الفلوجة. كلكم من فلوجة؟ شو تقولون؟ رقم 4 اكيد. عيلتي. لا هذا درع level 3 شباب. اكو واحد هنا. ياي ياي وينك انبر؟ تدلل. مين انت كرار؟ مين؟ با راح احكي لك سالفتي. I got supplies. انا خلقان باسطنبول. امي من بغداد. انا خلقان باسطنبول. خلقان ايه. ايه يعني ولدان باسطنبول. ايه. امي من بغداد. ابويا من اربيل. عشت 6 سنوات ببغداد. وبعدها قضيت طفولتي بالبصرة. وراها صارت الحرب بالعراق، جينا لسوريا. وهسه انا موجود باستراليا. يلا الصومال، ما رحت للصومال. الصومال ما رحت لها. طماطم مو؟ الجواب مالتها الحزورة؟ موجود انا. والله ما. الصومال؟ باكر اروح لها. اروح للخرطوم. وبعد اكو شويه هيك مناطق يعني ما حكيت لك اياها مثل لبنان وهاي عشت بيها همينه. فاني تشوف جوازي كل صفحه من الجواز جنسيه. اني وياك. عاشت ايدك. الله غني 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 صديقي. اريد اغنيه بس شنو؟ مال محمد عبد الجبار. محمد عبد الجبار. I got supplies. هذا شاجور أربعيني. الله شلون صوت؟ تعال انطيك اياه وخذ عيني. زربة صوت. لا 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 عشت ايدك بس شنو تنطيها وما تنطيها شو؟ شوية الأغنية زادت 18. راح اجيب لكم سيارة. ها اكو ناس. شوف 6 وين؟ يم البيوت. knock مريم. مريم الله يرحمه. مرايم. هاي مرايم. هاي كومة مريمات يعني 4 5 بوحدة. مريم مريم مريم. على شقد على شقد ذولا؟ بالبناية راح اشر لك عليها. Enemies ahead. بالبناية بالبناية. بالبنايات. يلا. جاي يساعد مريومة. ايش قد ذكي. جيتوا؟ جينا جينا. يلا تعالوا يلا. قبلناك. تعالوا نصعد عليها صعدة وحدة. وقف وقف اكو. لا لا ماكو، هي هاي واقعة knock البنية. وينها؟ دقيقة دقيقة خلينا نحكيها. ماتت. الله. لا شان شوية تونسنا. اكو كاتم مال sniper. ها ها ها. وين؟ بالبناية اللي بصفنا يمكن. لا سيارة بشت علينا، سيارة جت. انتقام لا مريم. الله. اريد اشوف. ذاك شفته. وين شفته؟ على 240، على 240 ورا الصبة الصغيرة. اوكي. ما متقنص. Enemies ahead. هذا هي. ورا هذا Enemies البيت. ahead. لا، من الشباك هذا، من الشباك. با كرار ايش سوى بالناس؟ سيارة واحدة ماكو. لا، هاي السيارة ما موجودة. رزق. رزقي ورزق عائلتي، روح. رزقك ورزق عائلتك بوتات. يقول لك هذا. ايه، رقم زوزو. 4، والله ما ادري. هذا ما ادري شنو الشوضع. السالفة. هذا يحكي لا شيء. اصعد خالي. يابا رزق. الحمد لله، الحمد لله، اشكر الله يا شباب، اشكروه. الحمد لله. الحمد لله. رزق. شاجور 8 اذا حد يريد شباب عندي. شاجور 8 جنان. دخلت لك وحده. شاجور 8، ايش بيك؟ اقول لك هاي زوزو بنيه، اذا بنيه باع راح اطلع لك بال game بوحده. وداعتكم. لا، بنية بس ما تحكي. ليش؟ والله ما ادري. ترى حلال يعني، احنا بشر، الله خلقنا وهي الله خلقها. لا اخي لا. عادي يعني، عادي يعني. اكو ناس. كل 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 كل، تعال على السيارة. لا، ورانا صار. ورانا. تعالوا تعالوا يلا. منو قتله؟ هاي شنو؟ اقول لك السيارة هنا بالبيت. ارنب. اكو ناس. اوه طيب، صبوا هذا. عد طيب. الكازية، عد الكازية. وين؟ بالكازية. بعد كرار راح يلعب بيهم لعب هسه. انت بس باع كل شي متسوي. كازية اللي هي بنزين خانة المفروض. بوي لا، رميت رمان. smoke smoke smoke، راح اعطيكم سموك. يلا ماشي. ليش كرار ليش؟ اخويه هاي من حب الزايد. هاي عرموطية عرموطية. ايه الله. ابو الزوز بالقصف. يلا smoke smoke. تعال. سموك. هاي اعطيته سموك، اعطيته سموك. تعال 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 هنا. ها. ها. ليش؟ مو ليش؟ انا ما جاي يمك. الله. Enemies ahead. مو اني جديد يا ولد على اللعبة. بين جديد والله. اريد من عندكم بس تعلموني شلون ارمي شلون. ما هو الواحد ما له غير اخوه، لازم الا يقطع حتى لا يطيح. اموت واسمع صوت زوزو بس. زوزو بس افتحي. صوتي. ها الله بالخير، عبالي فتحت المايك والله. تعالوا يلا تعالوا، اخاف عليك تنصدم. اصعدي قدام، خلي ذولا يصعدون ورا. يلا اصعد ورا صديقي، اصعد ورا. ايه عمي الامور طيبة. اخ الله بالخير. مو تعرف شنو مشكلتي اني؟ احب بصدق. لا هذا قدامنا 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 قدامنا. Knock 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 knock. على ما اعتقد جماعة مص ام الدنيا. يا اخي ال AK من نشد لها كاتم شو يصير؟ يصير زربه. وين رايح؟ هاي سيارة. سيارة ايه. Enemies ahead. نقدر نرمي عليها. اوقفوا بس خليها تطلع. لا لا ليش نزلت؟ مو نقدر نرمي عليها من تبين. اذا نرمي عليها عدل ترى نفجرها كلياتنا. هيات هيات يلا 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 يلا. لا حرامات. عار عار الولد عار. يلا على سيارتنا يلا. يابا موتور؟ لا فاضي هذا الموتور. اسمع بالتليل قدامنا. هذا هو نفسه ترى السيارة. هو نفسه هذا؟ هذا شو؟ ما يقبل. لا هذا موتور. تعالوا على السيارة يلا يلا على السيارة يا ولد. لك عمي شنو هال squad؟ والله خوش squad. باع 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 التكتيك، باع اللعب. خلاص انتو راح اسويكم squad. غير انا ما احكي. بس هذا رقم 4 من ريده ويانا. ما يحكي. لا خليها هي حتى لو ما تحكي اني. لا تفنش، لا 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 تفنش، لا تفنش، لا تفنش يا ولد. مو يابا تعالي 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 تعالي. عده ام، عده ام، دير بالك، عده ام. لا لا يفنش، لا يفنش، لا يفنش، ما يفنش، لازمك لازمك ما يفنش، لا يفنش صاحبنا. شلون يعني عندك واروح له؟ وين هذا؟ فوق البرج؟ وين اعطيني شباب؟ Kill. واحد من ورانا. بلع. واحد ورانا هنا. ركزوا عليه كيفكم. من يم من عند الخزانات؟ من يم الخزانات، من يم الدروب. اكو واحد ورا الاذاعه. اريد هذا، مو هذا شلون يصير هذا؟ هذا يصير، لا والله يصير داخل ال zone هذا. هو داخل ال zone. احنا نروح مكشوفين. نبشله بالسياره. لا، نروح لا. نبشله بالسياره. يلا تعالوا. يلا يلا ابو تياجو. هذول مبطحين بطريقة يابا. خرافية. أهم شيء cover. خلينا يم الخزانات، يم الخزانات. واحد واحد. ورانا ورانا ورانا. وراك وراك. فوت. تعال. فوت. تعال. فوت. فوت، تعال. اي فوت فوت فوت. Enemies فوت. ahead. كفو، عشت ايدك. اهم شيء شنو؟ باقيين ثلاثة. يا أخي شنو ها؟ اسمع، اكو واحد مكمبر. يلا طل واحد بس هنا قدامي. وين هذا وين؟ هنا هنا بالقدام بالحشيش. ها شمر رمان. انا اني مكان الرمان جاي يشمره هو هنا. كفو. غير انا ما احكي شنو انت كرار خاطر ربك. ايش قد 20؟ بس ليش خليت رقم 4 يموت ليش؟ لا. 19. زوزو اقول لك حطش على راسي. 19 كل خاطر ربك. انا بدي احسب له بس تيهت بواحد قلت 20. انا جديد. لا والله مبين جديد. الو، تسمعوني؟ انت شاد رادار. كان معكم اخوكم سامر وحود ابن سوريا ال YouTuber. يلا حيو. على راسي والله، على راسي. يلا حيو والله. ولك على راسي والله، مبين لعبك مال امعات. ايوه. على راسي والله. على راسي بعد. سعيد باللعب حبيبي، معكم حي. وبتشرف فيكم والله. بعد حبيبي. على حبيبي راسي، على كرار حبيبي. شكرا شكرا، يلا فرصة سعيدة وان حبيبي. شاء الله مع الوقت بنلعب اكثر. احنا ان شاء الله راح حبيبي، اضيفك، راح اضيفك انا كرار. منتج زوزو سلم لي عليها. ماشي امشي. يلا سلام، في امان الله. بعد روح بعد. حبيبي، روح. هلا. اخواتي حبايبي، هيك بنكون وصلنا نهايه المقطع. ان شاء الله السلسله تكون عجبتكم. طبعا هي السلسله اصلا عندها متابعين اكثر من ابن سوريا نفسه، فاذا بتحبوا كفي فيها ما عندي اي مشكله، بنكفي فيها. لسه في سكوادات فعلا ما بتعرف سامر وحود، او في منهم بيعرفوا بس بيمشوا معي بالتمثيليه، فبتطلع حلوه عن جد. يعني لو كان تمثيل بس، ولكن التمثيل حلو بهالطريقه انه هو game بنفس الوقت فيه كلات وبنفس الوقت فيه شيء كوميدي. فهيك بنكون وصلنا لنهايه المقطع. اذا ما حطيت like حط like، اذا ما اشتركت اشترك وفعل زر الجرس. شو ناطر؟ كان معكم اخوكم سامر وحود ابن سوريا، بحبكم خيرات الله.